السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ الأسرة مع أسماء وفاتي. اليوم نقدم لكم واحد الكاطو كلاصي تجي رائعة. ندوزو المكونات وطريقة الاستعمال. بالنسبة لجينواز تنحتاج 3 البيضات حجم متوسط، راس معالقة تاع خمارة، نص كاس سنيدة، ونص كاس تاع الفورص ولا خاصنا نزيدو، ومعلقه تاع الخل وشويه الملحه. درتها ضروري شويه الملحه. ونطربوا هذيك البيض والسنيده مزيان. صافي ندير هذيك الفورص ضروري غربلوه. صافي نبقاو من اسفل لاعلى. هذا باش ندير ديك المعالقه تاع خل وزدت واحد المعالقه تاع الفورص. دابا نزيد هذيك راس ملعقه تاع خميره. صافي تيكون على هاد القوام. صافي وجبت هاد اللاطه اللي تدخل الفرن ودرت ليها هاد الاطار. صافي وهنايا درت لها واحد شويه اللوز مقلي وواحد شويه الزبيب. ملي خرجتها من الفرن تجي بحال هكا، وغادي نسقيها. درت هنايا 4 كاس تاع سنيده و4 كاس تاع الماء وغليتهم مزيان فوق البوطه. صافي نسقيوها مزيان وندوزو للطبقه الثانيه. ملي سقيتها مزيان تندير 2 معالق تاع الفويتيل، 2 معالق تاع نيسلي، ومعلقه تاع بخاليني، ونديروه في شي زلافه ولا في شي اناء ونخلطوه مزيان. صافي نديروه فوق جينواز. بعد ما نخلطو مزيان نديرو فوق جينواز. ملي بسطناها مزيان نديروها حساب 2 دقائق في المجمد. هاد الطبقه كولي تاع الخوخ تنحتاجو لها 2 اوراق تاع الجيلاتين، 2 معالق تاع السنيده، 3 الخوخات متوسطين، ولا اللي ما كاينش موفر ليه هاد الخوخ يدير علبه تاع الخوخ. نديرو الجيلاتين والاول تندير سنيده
صافي نقطعوه نطحنوه مزيان غير هو سنيده. صافي نغليوه واحد شويه. ملي طحنتو مزيان نخويه في واحد الكاسرونه ونغليوه. ملي غلى لينا الكولي تاع الخوخ نضيف عليه هذوك جوج اوراق تاع الجيلاتين. صافي نحركو مزيان. صافي نديرها فوق هذيك الطبقه تاع هذيك الطبقه المقرمشه. صافي ندخلو المجمد. بالنسبه للطبقه الثالثه تنحتاج كاس تاع الحليب، لاموس تاع الفاني، جوج دانيك تاع الكراميل. نديرو هذاك اللاموس، ولا بغيتوها تطلع لكم زوينه ديروا حليب بارد. بعد ما طربناها مزيان دابا نضيفو هذيك دانيت تاع الكراميل. صافي نطربوه مزيان. دابا ندير هذيك الكريمه فوق هذيك كولي تاع الخوخ. صافي نقادوها وندخلوها للمجمد حساب 6 سوايع. نديرو لها السلوفان وندخلوها المجمد. بالنسبه للكلاصاج تنحتاجو 6 القطع تاع الشوكولا بيضاء، كاس تاع الكريمه السائله، نص كاس تاع سنيده، ونص كاس تاع الماء، وثلاثه القطع تاع الجيلاتين. هما الاولين تنديرهم في الماء. صافي تندير السيرو فوق عافيه مهيله. صافي نضيفو على المكونات الاخرى. بعد ما هذيك السنيده ولات كراميل ضفت عليها هذاك الماء غليته، ودابا نضيف على هذيك الكريمه. صافي نضيف هذاك الشوكولا. صافي نبقاو نحركو فيه مزيان تيذوب لينا داك الشوكولا. دابا غنحيدوه من فوق النار. دابا نضيف ليه داك الجيلاتين نحركوه مزيان ونصفيوه.
دابا نصفيه ونخليوه تيبرد. بعد ما خرجتها من المجمد دابا وجد لينا داك الكلاصاج وخليتو تبرد مزيان، صافي غنديرو فوق منها. بعد ما زينتها بالكراميل واللوز كونكاسي، وهاد الكراميل صايبته زينتها بحال هكا وفي جناب الفوتي. هذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو، تجي رائعه، تنتمنى تجربوها. دابا نقطع معكم هاد المورسو. تجي طبقات وتجي لذيذه، تنتمنى تجربوها.